معليش معليش. السلام عليكم زبايننا الكرام، متتبعين صفحة بازار الأميرات رقم 2. جبنا لكم بضاعة بسم الله ما شاء الله. كاين روبة تاع البنات، كاين جيب تاع بنات، بضاعة ربي يبارك. بارطاجيونا live. ألا بالتوفيق، بالتوفيق الجميع إن شاء الله، وفقكم الله، آمين أجمعين. جزاك الله خير الأخت، ربي يحفظك. راه كاينة بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. كاين جيب تاع بنات هذا ثاني راه دخل بقوة ما شاء الله، ربي يبارك. ال prix تاعو هايل بزاف بزاف، حاجة ما شاء الله tissu ربي يبارك. بارطاجيونا live. فتحنا هذا l'ensemble محمد. كاين هذا هي عاود دخل الثاني 3 pièces بالجيب تاعها وال tricot وال béret تاعها ثاني، راهي دخلت فيها بزاف les couleurs، حاجة ما شاء الله. حجي الزين الله يبارك ما شاء الله. اسال الله لكم بالتوفيق والنجاح، امين اجمعين ان شاء الله، ربي يحفظك. dédicace البازار اميرات عين والمان سطيف. حبيبة امي بارك الله فيكم في دار، امين اجمعين ان شاء الله، ربي يحفظكم خوتي وجزاكم الله خير. دعمونا ب j'aime partage، راه كاينه بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. même راهي دخلت بضاعة تاع الاولاد والبنات في طابق الاولاد وبنات، وراه دخلت بضاعة ربي يبارك في طابق الاحذية. بارطاجيونا live برك. هيا نبداو محمد. لا لا هات هنا برك، لا تراني. المهم خوتي راه كاين الجيب هذا، حاجة ربي يبارك ما شاء الله، تاع بنات دار 75000 tissu ما شاء الله، بالسبته تاعو بالحزمه تاعو هاي ليك، حاجة ربي يبارك. السعر تاعو 75000، 75000 في بازار الاميرات. هاي ليك الخلفية تاعو، حاجة ما شاء الله tissu ربي يبارك تاع الترك، 75000. ال quantité راهي كاينه ما شاء الله، الله يبارك، سلعة الله يبارك ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. راح افتح لي محمد هذا هنايا، هات هنا برك هكذا. الجيب هذا راهو 75000، فيه ال gris وفيه الباش هكذا tissu ما شاء الله، 75000. زيد كاين هذا 3 pièces، jupe و tricot تاعو يجيب بالقفله لهنا، حاجة ما شاء الله، فيه motif ليك، فيه ال béret تاعو، حاجة ما شاء الله. دار 140000، دار 140000. هذا يلبس حتى 12 سنة، هذا l'ensemble هذا يلبس حتى 12 سنة، من 6 سنين حتى 12 سنة هكذا. محمد نبداو بهذا ومن بعد نروحو لهذا كروه. سقمني هذا يلبس حتى 12، من 6 حتى 12، حاجة ما شاء الله. دار 140000، 3 pièces، jupe و tricot وال béret تاعو 140000، حاجة ربي يبارك. عطينا les couleurs، شوف les couleurs، دور عندك برك، دور عندك برك، شوف هاي ليك فيه كولرات ما شاء الله، فيه البوردو، فيه ال noir، فيه الباج، حاجة ما شاء الله. الباج هذا سقم له التريكو تاعو محمد. الجيب يلبس من العامين حتى 8 سنين. حجي الزين السلام عليكم. وعليكم السلام حجي الزين يا خويا، توحشناك، ربي يحفظك حجي. هكذا هذا تاع 3 pièces راهو ربي يبارك ما شاء الله. هاوليك tricot و jupe وال béret تاعو، دار 140000 في بازار الاميرات. سلعه ربي يبارك ما شاء الله، راه toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire في بازار الاميرات. سلعه وسومه ربي يبارك ما شاء الله. دعمونا j'aime و partage ودعونا بالتوفيق، وربي يوفق الجميع ان شاء الله. اللي في قلبه حاجة زينة ان شاء الله ربي يلحقوا ليها ان شاء الله. الله يبارك، toujours كاين جديد، حاجة زين ربي يحفظك. toujours كاين l'affaire في بازار الاميرات، سلعه ربي يبارك ما شاء الله. هذه راه داير 140000. نحي لي هذه محمد البورده. هذه راهي فيها بزاف les couleurs تاع 140 الف. زيد كاينه الروبه هذه ثاني ما شاء الله، كاينه هذه الروبه ربي يبارك ما شاء الله. هاي ليك، اعطيني les couleurs تاع هذيك محمد تاع ال bleu. هاي ليك الروبه هذه ثاني ما شاء الله. ها هذه تلبس من عامين حتى 6 سنين، من عامين حتى 6 سنين. هاي ليك حاجة ربي يبارك ما شاء الله، من عامين حتى 6 سنين. هذه عامين. وراه في هذه تاع الشعر، بوندانا تاع الشعر، هذه درت 130. هذه خوتي هذه راهي ب 130 الف فقط، 130 الف فقط في بازار الاميرات. هاي ليك سلعه ما شاء الله، راه كل يوم ان شاء الله تدخل دفعه كل يوم. هاي ليك حبيبه ربي يبارك، فيها les couleurs ما شاء الله، فيها الحزامه ثاني حاجة ربي يبارك، فيها البوندانا تاع الشعر هذه ثاني ما شاء الله. السعر 130 الف برك خوتي، متلبس من عامين حتى 6 سنين، بضاعة ربي يبارك. هاي ليك حاجة ما شاء الله. حاج الرحاي قال لكم هذه الروبه راهي دايرة حاله 2023. هاي ليك بضاعة ما شاء الله، tissu ربي يبارك خوتي. هذه 130 هذا الموديل. نحينا هذه شو محمد. اش هات الاخرى؟ ها لا لا، هذه صاي كملنا معها، زيدني هذيك. هات هذيك زيد. كاينه هذه ثاني تلبس من عامين حتى 6 سنين. ربي يوفقكم ان شاء الله. جنة الريحان الله يبارك فيك الاخت. وين في البرج؟ هذا بازار الاميرات. كاين بازار الاميرات رقم 1 جاي كيما ال rond-point تاع طريق زموره، كاين بازار الاميرات رقم 2 جاي في الكوشة لداخل، وكاين بازار الاميرات في عين ولمان سطيف. مرحبا بكم، سلعه ربي يبارك ما شاء الله، كل يوم كاين جديد، كل يوم كاين l'affaire. هذه الروبه تلبس من عامين حتى 6 سنين، السعر تاعها 130 الف فقط في بازار الاميرات. وهذه راهي فيها ال béret تاعها ثاني ما شاء الله، فيها الحزامه تاعها ربي يبارك ما شاء الله. هكذا هذه راهي ما شاء الله فيها trois couleurs، فيها ال marron clair وفيها ال marron foncé وفيها ال saumon، فيها trois couleurs. دارت ب 130 الف، 130 الف فقط. مرحبا بكم. صاي هذه صاي. يوسف روح معنا يوسف. هذه كبيرة. ها واحد يسأل وصدني. كاينه هذه تلبس من 6 حتى ل10، من 6 سنين حتى ل10 سنين، من 6 سنين حتى 10 سنين. بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. كبيرة تاعها درت 150 ألف. هذه هاي ليك ما شاء الله، peau de chamois هذه ربي يبارك، tissu ما شاء الله. هذه تلبس من 6 سنين حتى 10 سنين. فيها ال béret تاع هذه، فيها trois couleurs ثاني، فيها ال marron foncé، فيها ال saumon وفيها ال vert. هاي ليك ال vert تاعها، هذه درت 150 ألف. حاجة ربي يبارك ما شاء الله. زين نحينا هذا. كاينه هذه ثاني l'ensemble بالسروال تاعها، هذه راهي 3 pièces بال béret تاعها ثاني. هاوليك ال béret تاعها، اعطينا les couleurs تاعها. خلي هذيك محمد، خليها، حط لنا واحدة لها. مو لا لا لا، امبارح وانا عندكم معاملة وحسن استقبال، ربي يحفظك الاخت. طابي مدور. كاين tapis محمد مدور بقات كاين، دوك نعتو لكم. يعطيكم الصحة، أسعار في متناول الجميع، خلي الزاولي يعيد. والله راه كاينة بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. أنا دخلنا لكم الدفعة الأولى ومازال كاين جديد إن شاء الله. كاينة هذه 3 pièces قلنا لكم. هذه تلبس من 6 سنين حتى ل10 سنين، هذا ensemble هذه من 6 حتى ل10. هذه دارت 180,000، فيها 3 couleurs ثاني ما شاء الله، فيها ال marron، فيها الباج تاعها هاي ليك، تجيب الحزامه تاعها لهنا هاي ليك، وال béret تاعها ثاني ما شاء الله لهنا تجي fermeture، حاجة ربي يبارك. هاي ليك بضاعة ما شاء الله. هذه السعر تاعها دار 180,000، 3 pièces. هاي ليك ال saumon تاعها ثاني ما شاء الله، هاي ليك تجي style liquette تاعها هاي ليك، والبنطلون تاعها دارت 180,000. هذه تلبس من 6 سنين حتى ل10 سنين. نحونا هذه صايب جنة الريحان، أحسن محل في برج بوعريريج. مرحبا بك الأخت، جزاك الله خير. قش ولاد تاع العيد كاين ولا كاين قش العيد؟ ادخلي la page الأخت، ادخلي la page، أنا حاطيكم les vidéos، حاطيكم l'ensemble تاع الولاد. زيد وين راه يوسف؟ يوسف روح شوف لي دقيقة. هذا ال série تاعهم لهنا. لا لا دوك ال série مازال ما تفتحوه. السلعة كاينة بقوة. هذاك وراه ال série تاعو. زيد كاين قش نساء، كاين جبنا لكم شوية قش نساء ثاني ما شاء الله. هذا 75. كاين هذا بيستي سروال تاع la femme، هذا ثاني ما شاء الله. هذا دار 75 tissu ما شاء الله، هذا tissu ما شاء الله. هاي ليك فيه بزاف les couleurs. هذا السعر دار 75,000. هاوليك فيه ال gris، فيه ال bleu، فيه ال marron، tissu ما شاء الله كيما راكم تشوف هكذا. زيد كاين تريكو هذا تاع البنات دار 25,000. هذا راه 25,000، هذا دار 25,000. هكذا. اسمح لي تشوف. كاين هذا ثاني بيستي شورت 35,000، 35,000 tissu ثاني ما شاء الله. بيستي شورت هذا 35,000. هذا راكم تلقوه في طابق النساء فوق deuxième étage. زيد كاين الفيزو هذا ثاني ما شاء الله tissu ربي يبارك تاع la femme 50,000. ثاني فيه بزاف les motifs، هاي ليك motifات ما شاء الله دار 50,000، حاجة باهية ربي يبارك. زيد السيريات ثاني كاين 35 45 50، وكاين قش نسا بزاف ما شاء الله. هاي ليك بضاعة ربي يبارك. دوك نسطالوها، زيدو نديرو لكم فوطوات ملاح ان شاء الله. دعمونا j'aime و partage على صفحة بازار الاميرات، toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire. زيد نورو لهم الصباط. محمد ري قلنا هذا ما راحش معايا يوسف، محمد ولا الباب. زدنا لكم ثاني الصباط راه دخل جديد ما شاء الله. اي دخلت هذه البلاغة ثانية ربي يبارك ما شاء الله. هذه تلبس من 37، هذه جبناها البارح برك، تلبس من 37 حتى 40، فيها motifات ما شاء الله. هاي ليك دارت 85,000، هذه 85,000. فيها البوردون تاعها ثاني ما شاء الله. هاي ليك فيها الموف، كاين تاع 65,000، هذه دارت 85,000، حاجة باهيه ربي يبارك. هاي ليك ال noir تاعها ثاني ما شاء الله. هذا الموديل دار 85,000، 85,000 يلبس من 37 حتى 40. كاين ال motifات هذا داروا 65,000، هذا ال motif دار 65,000 ثاني في جديد، وفيها ال saumon تاعها. هذه ثاني تلبس 37 40، فيها noir ثاني 65,000. هاي ليك البوردون تاعها ثاني ما شاء الله 65,000. فيها ال couleur هذه ثاني في جديد في الموف 65,000. كاين ال motif هذه ثاني خلاف، دارت 65,000 تلبس 37 40. هذه ال motif ثاني مشات لنا ما شاء الله، فيها ال bleu دارت 65,000، les pointures 37 40، فيها ال gris تاعها ثاني ما شاء الله. زيد كاين هذه ال couleur تاعها ثاني 37 40، ال prix 65,000. فيها البوردو ثاني ما شاء الله. زيد فيها ال couleur هذه ثاني دارت 65، فيها الباج 65,000، فيها ال noir ثاني 65,000، couleur ما شاء الله. هاي ليك ال vert تاعها، vert militaire، motif جديد هذه ثاني، هذه دارت 65. كاين ال transparent هكذا دارت 60 transparent، فيها les couleurs ثاني ما شاء الله. هاي ليك ال transparent هذا 60,000. زيد يا يوسف اروح شوف افتح لي هذا. كاين هذا ثاني، افتح لي تشوف. ايه صباطه مثل هذا. كاين هذا ثاني تلبس 37 40، دارت 35,000، 3 ب100,000، 35 3 ب100,000. هاي ليك هذا ثاني دخلوا جدد 35,000، 3 ب100,000. زيد فيها noir ثاني 35,000، 3 ب100,000. هذه فيها 4 les couleurs، 35 3 ب100,000، les pointures 37 40. هذه راه 40 تاعها. زيد motif الاخر وراه، اعطيني هذاك ال motif هذا. كاين هذه ثاني 35 3 ب100,000، les pointures 37 40. كاين الشانيل هذه ثاني 35,000، 3 ب100,000. زيد كاينين هذا ثاني في جدد داروا 85، هذا الموديل دار 85,000، يلبس 37 حتى 40. هاي ليك هذا الموديل دار 85,000، هذا ثاني 85,000، هذا ثاني 85,000، les pointures 37 40. هاي ليك فيها ال couleur هذه ثاني ما شاء الله دار 85,000. كاين الموتيفات هذم، كاين الموتيفات هذم داروا 50,000، les pointures 37 40. هاي ليك فيها 4 les couleurs. هذه ثاني دارت 50,000، راهي في جديد هذه جبناها البارح بارك الله يبارك سلعة ما شاء الله، دارت 50,000. هذه فيها 4 les couleurs، حاجة ما شاء الله. هكذا هذه راهي فيها les pointures دارت 50,000. وشنو كاينة هذه ثاني في جديد دارت 65,000. هذه تلبس حتى 41. اعطيني هذا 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 هات. كاين هذا الصباط ثاني دخل في جديد يلبس 37 41، دار ب100,000. هذا حاجة ربي يبارك، هذا مشى لنا ربي يبارك. هات لي ال blanc تاعو، هاي لك ال blanc تاعو ما شاء الله. زيد اعطيني الباج محمد عندك. هاي لك الباج تاعو ثاني ما شاء الله. هذا مشانا ربي يبارك 100,000، هذا دار 100,000 هكذا خوتي. المهم j'aime partage على صفحة بازار الأميرات، toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire. جزاكم الله خير، سلام.